السلام عليكم. هاد لا فيديو موجه للتلاميذ ديال ثانيه باك فرنسيه، ثانيه باك اس بي تي وثانيه باك علوم فيزيائيه. هاد لا فيديو بغيت نعملو كوم ريزومي ديال درس لي ميسكل ستريي، رول دي ميسكل ستريي سكيليتيك دون لا كونفرسيون دو لينيرجي. يعني حاولت غادي نحاول نعمل لكم سو كيل فو غوتونيغ من لا لوسون كامله، لان بزاف ديال التلاميذ كيجبروا المشكل في هذه المساله هذه. دونك غنبداو بعجاله بهاد ليتود اكسبيريمونطال دو لا كونتراكسيون مسكولير، يعني كيفاش كنعملوا لونجسترمون دي كونتراكسيون مسكولير، كيفاش كيتم التسجيل ديال التقلص العضلي. هنا اون في اون مانيبيولاسيون سور لا غرونوي. دونك اول حاجه كنبداو بها الا لاحظتوا معايا هنا décérébration et démédulation de l'animal، يعني اننا on détruit le cerveau et on détruit la moelle épinière. علاش هادشي؟ pour inhiber les mouvements volontaires et les réflexes ديال l'animal، باعتبار ان لو سيرفو et la moelle épinière هما المراكز العصبيه ديال الانعكاس وديال الحركات الاراديه. et après on fixe l'animal sur une planchette en bois, puis on fait dégagement par dissection، يعني التشريح du muscle gastronémien et le nerf sciatique. طبعا le nerf sciatique هو العصب اللي كي innerve le muscle ديال les pattes inférieures. Donc هاد le muscle est détaché du tendon، كنحيدو كنزولوه من le tendon، puis on le relie à un myogramme. le myogramme هو هذا اللي هو en noir qui est constitué essentiellement d'un cylindre enregistreur. il y a الاسطوانه وكيكون هنا un papier طبعا وعندنا un stylet enregistreur. D'accord. Alors, les conditions d'excitabilité, on applique sur le nerf sciatique plusieurs stimulations dont l'intensité augmente progressivement. Donc, هنا غادي تشوفوا معايا les analyses de quelques myogrammes. يعني هذا التسجيل اللي كنحصلوا عليه من بعد ما كنعملوا ان اكسيتاسيون او لا ستيمولاسيون، يعني التهييج ديال العضله، كنحصلوا على ما يسمى بلي ميوغرام. وهذا لو ميوغرام هو التخطيط اللي كنحصلوا عليه. دونك هنا الى لاحظنا مزيان هنا il s'agit d'une excitation. انا غادي نسطر عليها هنايا باش نختصر. هنا لو muscle est soumis à une excitation unique et efficace، يعني هيجنا العضله تهيج واحد وطبعا فعال، ومن بعد غنشوفوا شنو هو فعال. دونك الى هيجنا العضله تهيج واحد وفعال كنحصلوا على هذا لو ميوغرام هذا اللي هو ايزولي. الى لاحظتوا مزيان il est constitué de نقدروا نقولوا 3 فاز. الوغ نبداو بلا فاز الاولى. لا فاز الاولى هي هذه، سي هاد الفتره الصغيره هذه، سي لا فاز دو لاتونس. هي بيتي ا، هي هاد غران عفوا. هاد لا فاز كتسمى فاز دو لاتونس. سي لو طون كي سيكول اونتر لانستون de la stimulation، يعني هو المده الزمنيه الفاصله بين التوقيت اللي انا عملت فيه ستيمولاسيون والتوقيت اللي غتبدا فيه لا كونتراكسيون. لان لا كونتراكسيون فوقاش غتبدا هنا، لا كونتراكسيون غادي تبدا هنا. دونك التوقيت اللي فاصل ما بين لو طون دو لا ستيمولاسيون اي لو طون دو لا كونتراكسيون هو اللي كنسميوه فاز دو لاتونس. هي دونك ندوزو شنو هي بي. الا لاحظتوا بي هي هاد l'augmentation de la tension ديال لو مسكل، هي فاش كيرتفع التوتر ديال لو مسكل. يعني هنا راه غادي يكون عندنا لو فيبر اي اون تران دو سو كونتراكتي. في هذه المرحله هذه كنعاود ناكد عليها، في هذه المرحله هذه شنو غادي يوقع؟ لو راكورسيسمون دو مسكل، يعني الى عبرنا الطول ديال العضله غادي نجبروا انه كيتقلص، وفي نفس الوقت البطن ديال العضله كيتنفخ. دونك augmentation de la tension du muscle. نشوفوا لا فاز سي. لا فاز سي هي هذه،
هي هاد لا فاز لو فاز دو ريلاشمون. يعني هنا لو موسكل كيرجع للطول الاصلي ديالو والعرض الاصلي ديالو، لان كما قلنا في الكونتراكسيون الطول ديال العضله كيتقلص والبطن ديالها كيتنفخ، يعني كتوسع العضله. ولكن في المرحله سي هنا في لو ريلاشمون العضله كترجع للابعاد الاصليه ديالها. دونك خصنا نعقلوا على هذه فاز دو لاتونس، phase de contraction et phase de relâchement. دوزو شنو هو لوا دو ريكروتمون؟ لوا دو ريكروتمون قانون التجنيد. الوغ هنا الا لاحظتوا مزيان هاد لو ميوغرام، هاد لو ميوغرام اللي هو تحت حصلنا عليه suite à une succession de stimulation dont l'intensité n'est pas égale. لاحظوا هنا ما قالوا لكم la figure représente le schéma d'un myogramme obtenu à la suite de l'exécution sur un muscle de stimulation successive éloignée d'intensité croisée. كنركز على هذه الجمله هذه، خصنا نركز عليها بانهم هادو دي ستيمولاسيون، هادو راهم دي ستيمولاسيون qui sont successives، ولكن l'intensité ديالهم elle est croissante en allant de I1 jusqu'à I8. داكوغ. اذا كلما اتجهنا من الاهاجه اي 1 حتى الاي 8 راه الشده ديال الستيمولاسيون، الشده ديال الاهاجه كتزاد، لانتونسيتي دو لا ستيمولاسيون اوغمونت. دونك الا لاحظتوا مزيان في اي 1 في اي 1 il n'y a pas de réponse, il n'y a pas de contraction. نفس الشيء بالنسبه لاي 2. Donc, les deux intensités qui ne donnent pas de réponse, ils sont inefficaces. كيتسموا غير فعالة. هاد الإهاجات غير فعالة لأن الشدة ديالهم ضعيفة، ما وصلتش للعتبة اللي غيبدا يتهيج فيها لو موسكل. دونك هادو كنسميوهم دي انتونسيتي أو لا دي ستيمولاسيون انفراليمينير، يعني تحت عتبة التهيج. فوقاش بدينا كنحصلوا على الاستجابه او لا كونتراكسيون مسكولير؟ الا لاحظتوا مزيان في اي 3. الوغ في اي 3 لاحظوا اننا عندنا اون بوتيت ريبونس مسكولير. شفتوها؟ لان علاش بوتيت؟ لان لاحظوا لومبليتود ديالها صغير، يعني الوسع ديالها صغير، ولكن هذا لا يعني انها انيفيكاس، لا، يعني من اي 3 راه من اي 3 بدا عندنا، لاحظتوا من اي 3 بداو عندنا لي كونتراكسيون. هذا كيعني ان اي 3 هي لا بلو بوتيت انتونسيتي كي دون اون كونتراكسيون مسكولير، يعني اصغر عتبه تهيج، اصغر شده اهاجه كتعطي استجابه عضليه. دونك في هذه الحاله اي 3 اي 3 كتعتبر لو ريوباز، عتبه التهيج، لو ريوباز. دونك الا لاحظنا ان ابارتيغ دو اي 3 كل ما زدنا، لاحظوا اننا كل ما زدنا لانتونسيتي ديال لا ستيمولاسيون اش كيوقع لومبليتود؟ لاحظوا ان لومبليتود كيتزاد. شفتوا؟ وهذا كيعني ان لو نومبر دو فيبر musculaire recruté pour la contraction augmente. بالعربيه اش كتعني؟ ان عدد الالياف العضليه المستجيبه لهذه الاهاجات كيزداد. يعني كل ما زدتي انت الشده ديال الاهاجه، مثلا انتقلنا من اي 3 ل اي 4، راه لانتونسيتي زدتي فيها. مثلا في اي 3 نفرضوا ان عندنا 0.3 ملي فولت، في اي 4 ولات عندنا 0.4 ملي فولت، يعني زدتي رفعتي الشده. فهنا لاحظوا ان الاستجابه كتكون اكبر، يعني لومبليتود كتزاد. اش كيعني؟ ان عدد الالياف العضليه المستجيبه تزاد. داكوغ. الوغ هذا هو اللي كيتسمى لوا دو ريكروتمون. ولكن شنو كنلاحظوا؟ الا لاحظتوا مزيان في اي 7 اي 7 و اي 8، الا لاحظتوا لي دو زامبليتود ديال لي ريبونس immunitaire لي ريبونس musculaires سون ايغو، يعني لومبليتود ديال اي 7 نفسها ديال اي 8. وهذا اش كيعني؟ كيعني بان صافي، يعني في اي 7 راه حنا وصلنا ل 100% ديال لي فيبر musculaires كونتراكتي. دونك واخا تزيد انت في لانتونسيتي ديال لا ستيمولاسيون، واخا تزيد في الشده ديال الاهاجه، واخا تزيد تجهد ديك لا ستيمولاسيون الكتريك مثلا اللي هي ستيمولاسيون كهربائيه، فغادي تبقى نفس العدد ديال الالياف اللي استجبت. علاش؟ لان وصلنا ل 100% دي فيبر مسكولير كونتراكتي، فكيتسمى هذا لو لوا دو ريكروتمون.
الوغ هنا عندنا نوسيون دو سوماسيون دي سكوس، يعني قانون تجميع ديال لي كونتراكسيون مسكولير. الوغ هنا عندنا الحاله الاولى، الا لاحظتوا مزيان هنا في الحاله الاولى هي هذه. هنا اذا عملنا دو ستيمولاسيون سكسيسيف، ولكن لاحظوا انهم الواني، شفتوا؟ يعني عملنا ستيمولاسيون وخلينا كلكو سكوند او كلكو مينوت، عاد عملنا ثانيه، فلاحظوا اننا كنحصلوا على دو سكوس مسكولير ايزولي يعني معزولين، وحده بعيده على اخر. هنا في الحاله الثانيه اللي لاحظتوا مزيان، ها هي الحاله الثانيه، شنو عملنا؟ لاحظوا ان لي ستيمولاسيون ولاو قرابين شويه في الزمن. ها الى لاحظتوا ان، شوفوا مزيان، الاولى عملنا الاولى ستيمولاسيون الاولى، يلاه الميسكل كونتراكتا، وفي لا فاز ديال الريلاشمون عملنا لا دوزيام ستيمولاسيون. يعني لا دوزيام ستيمولاسيون est effectuée au cours de la phase du relâchement du première réponse musculaire. يعني لو مسكل باقي هنا كيوقع لو ريلاشمون، حنا زدناه ستيمولاسيون ثانيه. الوغ هنا شنو كنحصلوا على اون سكوس او لا دو سكوس اللي هما فيزيوني، ولكن فيزيون الى لاحظتوا فيزيون انكومبليت، لان عندنا دو بيك كتسمى هذه فيزيون انكومبليت. داكوغ. هنا في الحاله الثالثه الى شفتوا مزيان، هنا في الحاله الثالثه لاحظوا اننا زدنا قربنا لي ستيمولاسيون اكثر واكثر، بحيث ان ستيمولاسيون الاولى عملناها وبقى لو مسكل، الى لاحظتوا مزيان دوزيام ستيمولاسيون لاحظوها انها بقى لو مسكل في لا فاز دو كونتراكسيون، زدنا لا دوزيام ستيمولاسيون. هنا عطاتنا دو سكوس مسكولير بيان فيزيوني، يعني ان عطاتنا فيزيون كومبليت كنسميوها هذه كنسميوها فيزيون كومبليت. الى لاحظتوا على الى قارنا لومبليتود ديال هذه مع ديال هاد الجوج اولا مع ديال هاد الاولى، اش كنلاحظوا بان لومبليتود ديال هاد لا تروازيام elle est plus grande que l'amplitude d'une secousse isolée. هذا اش كيعني بان هاد لي دو secousse musculaire ديال لي دو ستيمولاسيون سون بيان فيزيوني. وكيفاش يمكن نفسروا هاد لومبليتود اللي هي très grande بان la tension générée par la deuxième secousse s'ajoute à la tension qui s'est produite au niveau de la première secousse. يعني التوتر العضلي اللي يتم في الانتاج ديالو في الاستجابه الثانيه كيتزاد مع التوتر ديال الاستجابه الاولى. الان غادي ندوزو لا نوسيون دو تيتانوس. لا نوسيون دو تيتانوس غادي نشوفوها هنا من خلال هاد لا فيغور هادي. دونك هنا الى ركزنا مزيان في هاد لي دو كا on va voir que les stimulations هما هادو اللي تحت شوفوهم، هاد les stimulations il y a une série de stimulations. Donc le muscle est soumis à une série de stimulations. Bien sûr que l'intensité ديالهم كاملين égaux، يعني كاملين هاد لي ستيمولاسيون عندهم نفس الشده، ولكن ils sont successifs. ولكن هنا لا فريكونس هنا ديال لي ستيمولاسيون ماشي هي هنا. لاحظوا ان هنا لا فريكونس، هنا كنركز على هاد جوج جمل، لاحظوا مزيان غادي ندور عليهم. بالنسبه لا فيغور 1 شنو عندنا؟ بالنسبه لا فيغور 1 عندنا اون فريكونس دو 15 ستيمولاسيون بار سكوند، يعني كنعرضوا لو مسكل ل 15 ستيمولاسيون في الثانيه وحده. بينما لاحظوا في لا فيغور 2 عندنا 30 ستيمولاسيون بار سكوند. دونك لا ديفيرونس اونتر لي دو فيغور هي لا فريكونس دو ستيمولاسيون. هنا كنستيموليو يعني لي ستيمولاسيون بعدين شويه في الوقت، وهنا مقاربين بزاف. في هذه الحاله لاحظوا شنو كنحصلوا هنا في الحاله الاولى، فاش كيكون لا فريكونس شويه ناقصه كنحصلوا على ما يسمى باوسياسيون دي زوسياسيون. يعني واحد علاش لي زوسياسيون؟ لان كل ستيمولاسيون كتوقع فوقاش، كل ستيمولاسيون كنعملوها في لا فاز دو ريلاشمون ديال لا ستيمولاسيون او بيان ديال لا ريبونس اللي قبل منها. بينما هنا كنحصلوا على ان بلاطو ريكتيلين. علاش؟ لان chaque stimulation est effectuée في لو مومون دو كونتراكسيون ديال stimulation
اللي قبل منها. دونك اعيد ان هنا كتسمى تيتانوس انكومبلي، هذا تيتانوس انكومبلي وهذا تيتانوس كومبلي. داكوغ. الوغ ندوزو بسرعه دابا نشوفوا لي فينومين تيرميك. لي فينومين تيرميك يعني الظواهر الحراريه اي شيميك اكومبانيون لا كونتراكسيون musculaire. Alors هنا عندنا une expérience qui permet de mettre en évidence les phénomènes thermiques. نبداو بلي phénomènes thermiques هما الاولين qui accompagnent la contraction musculaire. alors qu'est-ce qu'on fait؟ الا لاحظتوا مزيان كناخذوا ان muscle وكنعملوه يعني كنلصقوا فيه une aiguille thermoélectrique واللي هي liée à un amplificateur et liée à une température de référence. بحال واحد الماء مثلا كنستعملوه عنده une température اللي كنعرفوها مثلا 37 ولا 30 ou l'amplificateur lié à un oscillographe. L'oscillographe, c'est l'appareil qui enregistre les variations de la tension et les variations de la chaleur. Donc qu'est-ce qu'on voit comme résultat؟ هنا بأن إلا قارنا هاد لا كورب هاد لا كورب ديال لا كونتراكسيون ديال لا ريبونس مسكولير، ها فوقاش وقعت لا ستيمولاسيون. اذا اون فوا ستيمولينا وقعت طبعا لي فاز اللي شفنا قبيلاتي، فاز دو لاتونس، فاز دو كونتراكسيون، فاز دو ريلاشمون. ولكن لاحظوا اون ميم طون شنو عندنا au cours de la réponse musculaire. عندنا ce qu'on appelle la chaleur initiale libérée par le muscle. يعني هنا فاش كيكون le muscle est en train de se contracter كاينه une chaleur initiale qui est libérée par le muscle. الاولى الا لاحظتوا السهم الاول هذه c'est une chaleur qui est libérée au cours de la phase الا طلعنا فوق غادي نجبروها au cours de la phase de contraction. وهاد la deuxième اللي هي la chaleur كتسمى de contraction لانها كتليبيرا في la phase de عفوا كتسمى لا شالور دو ريلاشمون لان كتليبيرا في لا فاز دو ريلاشمون. اذا هادو بجوج بهم هاد لي دو شالور اللي هي شالور دو كونتراكسيون و شالور دو ريلاشمون بجوج بهم كندخلهم في اطار لا شالور انيسيال. لا شالور انيسيال. وهنا عندنا هنا vous allez trouver qu'il y a une autre chaleur qui est libérée ولكن فوقاش الا لاحظتوا ابري الا شفتوا التاريخ هنا يعني لو طون فاش تحررت هاد لا شالور هادي ابري لا كونتراكسيون مسكولير. هادي علاش كنسميوها سي لا شالور روتاردي. لا شالور روتاردي يعني كتم بعد التقلص العضلي بكلكو مينوت. داكوغ. بالنسبه لي فينومين شيميك اكومبانيون لا كونتراكسيون مسكولير غادي نشوفوا الى حللنا هاد لي طابلو ديال لي زيكسبيريونس. هنا عندنا ان موسكل. الوغ باش ما نطولش لا فيديو وتقدر تمشي بسرعه غادي نوقف هنا وعاود غادي نعمل دوزيام فيديو باش نكمل ان شاء الله هاد لو كور.